بغيتي ما تمرضش في هذا البرد هذا، كلشي الناس كيمرضوا، غتاخذ واحد الحاجة اللي هي عامرة باش الزنك. الزنك كيقوي لك المناعة في هذا البرد. والزنك فين كاين الصديق؟ معايا شكون؟ سميه خويا؟ اسامه. اخي اسامه، les huîtres فيهم تقريبا ال quantité، شنو النسبة القليله؟ 5 ملي غرام، والجسم ديالنا تيحتاج تقريبا، بحال دابا الا خديتي وحده غتاخذ تقريبا 50% ديال الاحتياج اليومي ديالك ديال le zinc. والمراة كتكون عندها الاحتياجات تقريبا 8 ملي غرام في النهار، الراجل 11 ملي غرام، وهذه تقريبا فيها 5 ملي غرام على الاقل، تقدر تمشي حتى 8 حتى 9 ملي غرام، وبالتالي حبه حتى جوج حبات في النهار كافيين انك تقوي المناعه. واليوم معايا الصديق نشوف كيفاش نحلوهم. مرحبا سيدي. والمسائل. مرحبا. ايه، بعدا كنحطوه، فهمتيني؟ بسم الله، كنجيو لهنايا كتحسبوا واحد، جوج، ثلاثة صبعان، كتدخل الثالث هنايا. سير الله، تبارك الله، خصك التكنيك، الا ما عرفتيش التكنيك مشيتي. سير، هاد الدواء ديال البرد، الزنك، الامبراطور ديال الزنك هما les huîtres، سميتهم بالعربيه؟ les huîtres. كل يقول لهم les huîtres. les ياك؟ huîtres. السلام عليكم. ندير لهم شوية الحامض، يا سلام. بسم الله خويا. بسم الله. مرحبا، مرحبا اخويا. كان معايا مرحبا عشي. مول les huîtres شخصيا. مرحبا. اللي خاصو les huîtres يجي عند خوتي، الصديق. مرحبا بكم. قاتل على راسو خدام. مرحبا بكم. هكا يا ربي، partager لي هذه المعلومه، قوي المناعه، الزنك، الزنك كاين في les huîtres بنسبة عاليه. مرحبا. هكا يا ربي.